ما تحتاج لمعرفته حول الانتباذ البطاني الرحمي. كيس الشوكولاتة. ما هو الانتباذ البطاني الرحمي؟ بطانة الرحم هي الحالة التي يوجد فيها نوع النسيج الذي يتكون من داخل الرحم. بطانة الرحم خارج الرحم. ما مدى شيوع الانتباذ البطاني الرحمي؟ يحدث الانتباذ البطاني الرحمي لدى 1 من كل 10 نساء في سن الإنجاب. يتم تشخيصه بشكل شائع عند النساء في الثلاثينيات والأربعينيات من العمر. أين يحدث الانتباذ البطاني الرحمي؟ غالبا ما تتشكل مناطق نسيج بطانة الرحم، تسمى غالبا الغرسات، في الصفاق، المبايض، كيس الشوكولاتة، قناة فالوب، الرحم والمثانة والإحليل والأمعاء. تجويف دوغلاس، مساحة خلف الرحم. كيف يسبب الانتباذ البطاني الرحمي مشاكل؟ تستجيب أنسجة بطانة الرحم للتغيرات في هرمون يسمى الإستروجين. يمكن أن تنمو الأنسجة وتنزف مثل بطانة الرحم أثناء الدورة الشهرية. يمكن أن تصبح الأنسجة المحيطة متهيجة وملتهبة ومنتفخة. يمكن أن يتسبب انهيار هذا النسيج ونزيفه كل شهر في تكوين نسيج ندبي. يسمى هذا النسيج الندبي التصاقات. في بعض الأحيان يمكن أن تؤدي الالتصاقات إلى التصاق الأعضاء ببعضها البعض. يمكن أن يسبب النزيف والالتهاب والتندب الألم، خاصة قبل وأثناء الحيض. ما هي أعراض الانتباذ البطاني الرحمي؟ أكثر أعراض الانتباذ البطاني الرحمي شيوعاً هو ألم الحوض المزمن طويل الأمد، خاصة قبل فترة الحيض وأثنائها. يمكن أن يحدث الألم أيضاً أثناء الجماع. إذا كان الانتباذ البطاني الرحمي يؤثر على القناة الهضمية، فقد يكون هناك ألم أثناء حركات الأمعاء. إذا كان يؤثر على المثانة، فقد يكون هناك ألم أثناء التبول. نزيف الحيض الغزير هو عرض آخر لانتباذ بطانة الرحم. العديد من النساء المصابات بالانتباذ البطاني الرحمي لا تظهر عليهن أعراض. غالبا ما تكتشف النساء اللاتي ليس لديهن أعراض أنهن مصابات بالانتباذ البطاني الرحمي عندما يتعذر عليهن الحمل أو خضعن لعملية جراحية لشيء آخر. ما هي الصلة بين العقم والانتباذ البطاني الرحمي؟ حوالي 4 من كل 10 نساء مصابات بالعقم مصابات بالانتباذ البطاني الرحمي. يمكن أن يؤدي الالتهاب الناتج عن الانتباذ البطاني الرحمي إلى إتلاف الحيوانات المنوية أو البويضات، أو منع حركتها عبر قناة فالوب والرحم. في الحالات الشديدة من الانتباذ البطاني الرحمي، يمكن أن تنسد قناة فالوب بسبب الالتصاقات أو النسيج الندبي. كيف يتم تشخيص الانتباذ البطاني الرحمي؟ يمكن لطبيب التوليد وأمراض النساء إجراء فحص جسدي أولاً، بما في ذلك فحص الحوض. لكن الطريقة الوحيدة للتأكد من إصابتك بالانتباذ البطاني الرحمي هي من خلال إجراء جراحي يسمى تنظير البطن. في بعض الأحيان يتم إزالة كمية صغيرة من الأنسجة أثناء العملية واختبارها في المختبر، وهذا ما يسمى الخزعة. كيف يتم علاج الانتباذ البطاني الرحمي؟ يعتمد علاج الانتباذ البطاني الرحمي على مدى وشدة المرض والأعراض التي تعاني منها. وما إذا كنت ترغبين في الإنجاب؟ يمكن علاج الانتباذ البطاني الرحمي بالأدوية أو الجراحة أو كليهما.
عندما يكون الألم هو الشغل الشاغل، عادة ما يتم تجربة الدواء أولاً. ما هي الأدوية المستخدمة في علاج التهاب بطانة الرحم؟ تشمل الأدوية المستخدمة لعلاج الانتباذ البطاني الرحمي مسكنات الألم مثل العقاقير غير السترويدية المضادة للالتهابات NSAIDs وحبوب منع الحمل، والأدوية التي تحتوي على البروجستين فقط. والأدوية الهرمونية مثل ناهضات الهرمون المطلق لموجهة الغدد التناسلية GnRH. تساعد الأدوية الهرمونية على إبطاء نمو أنسجة بطانة الرحم، ويمكن أن تمنع تكوين التصاقات جديدة. لا تستطيع هذه الأدوية عادة إزالة نسيج الانتباذ البطاني الرحمي الموجود بالفعل. كيف يمكن أن تعالج الجراحة الانتباذ البطاني الرحمي؟ تساعد الجراحة على إزالة أنسجة بطانة الرحم. يمكن أن تؤدي إزالة هذا النسيج إلى تخفيف الألم وتحسين الخصوبة. هل الجراحة تعالج الانتباذ البطاني الرحمي؟ بعد الجراحة، يشعر معظم النساء بلا ارتياح من الألم. لكن هناك احتمال أن يعود الألم. ستعاني 8 من كل 10 نساء من الألم مرة أخرى في غضون عامين بعد الجراحة. قد يكون السبب في ذلك هو بؤر الانتباذ البطاني الرحمي غير المرئية أو التي تمت إزالتها أثناء الجراحة. كلما زادت حدة المرض، زادت احتمالية عودته. يمكن أن يساعد تناول حبوب منع الحمل أو الأدوية الأخرى بعد الجراحة في إطالة فترة عدم الشعور بالألم. ماذا لو شعرت بألم شديد لا يزول حتى بعد العلاج؟ إذا كان الألم شديدا ولم يزول بعد العلاج، فقد يكون استئصال الرحم خيار الملاذ الأخير. إذا تمت إزالة المبيضين أثناء استئصال الرحم، فمن غير المرجح أن يسبب الانتباذ البطاني الرحمي الألم في المستقبل. في كلتا الحالتين، يكون الهدف من العلاج الجراحي هو إزالة أكبر قدر ممكن من بطانة الرحم الموجودة خارج الرحم.